كيف نقدر نستخدم أوفونيك للبودكاست؟ ببساطة نرفع ملف صوت أو فيديو، وهنا أول شيء عندنا خيارات المفروض تهمنا زي الاحتفاظ بالموسيقى أو حذفها أو إزالة الأنفاس، وهذا ممكن يكون شيء مهم جدا، أو إزالة الضجيج. أنا أفضل إني أشيل الأنفاس، بس هذا يعتمد على احتياجات كل واحد في البودكاست حقه. أنصحك إنك تسمع الصوت حقك أول وتشوف إيش أكثر شيء فيه أخطاء، وكذا يكون عندنا نقطة محددة نهجم عليها مباشرة وخلاص. هناك بيكون عندنا صح زي ما إحنا شايفين، هناك بنحصل على النتيجة.